السلام عليكم. ماذا قال الإعلام الإيطالي بعد تألق الحارس المغربي ياسين بونو في فوز إشبيلية على روما الإيطالي بتصديه لركلتي جزاء؟ شاهد ماذا قالوا. ولكن قبل أن نبدأ، لو أنت محب الفوز النصيري وياسين بونو بالدوري الأوروبي، اضغط لايك على هذا الفيديو ولا تنسوا أن تعطروا فمكم بذكر الله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. بعد تألق الحارس المغربي ياسين بونو في فوز إشبيلية على روما بالدور الأوروبي وتصديه لركلتي جزاء، فقد تفاعل الإعلام الإيطالي مع تألق الحارس المغربي ياسين بونو. وهنبدأ بأسطورة روما الإيطالي دي روسي، الذي أدلى بتصريحات لصحيفة لا جازيتا ديل سبورت الإيطالية وقال: كان لدي ظن كبير أن الحارس المغربي ياسين بونو هو الذي سينتصر لإشبيلية في هذه المباراة، لأنه دائما يتألق بالتصدي لركلات الجزاء، وشاهدنا ذلك في كأس العالم أمام المنتخب الأسباني. فهذا الحارس أعتبره الأفضل في العالم حاليا، لأنه لديه قدرة هائلة بالتصدي لركلات الجزاء. وأندهش أن بونو ما زال يلعب في إشبيلية حتى الآن، فهو مكانه الطبيعي في إحدى الأندية الكبرى مثل مانشستر سيتي أو بايرن ميونخ أو يوفنتوس الإيطالي. بينما صرح مدرب المنتخب الإيطالي روبرتو مانشيني وأدلى بتصريحات للإذاعة الإيطالية وقال: الحارس هو نصف الفريق، وعندما تمتلك حارس بمواصفات الحارس المغربي ياسين بونو، فأنت تعلم جيدا كمدرب أن فرصتك بالفوز تتعدى 70%. فالحارس المغربي ياسين بونو كان متألق بشدة أمام روما، وحرم روما من فوز محقق بعد تصديه إلى 3 فرص محققة وتصديه لركلتي جزاء. فهذا الحارس هو أفضل حارس مرمى في العالم حاليا، لأنه يتمتع بمواصفات خاصة بالتصدي إلى ركلات الجزاء. وأتمنى من الأندية الكبرى في إيطاليا أن تتعاقد مع هذا الحارس العملاق، لأنه سيفرق بشدة مع الأندية الإيطالية وخاصة المتواجدة في دوري أبطال أوروبا. بينما صرح أسطورة حراسة المرمى الإيطالية بوفون وأدلى بتصريحات لقناة سكاي سبورت وقال: بصفتي حارس مرمى أشيد كثيرا بالحارس المغربي ياسين بونو الذي صنع المعجزة في هذه المباراة وتصدى لركلتي الجزاء بطريقة إعجازية. فهذا الحارس استثنائي بمعنى الكلمة، وكان كلمة السر في فوز إشبيلية بهذا اللقب. وأتمنى أن أشاهد ياسين بونو مع إحدى الأندية الكبرى في أوروبا، لأنه يستحق مكانة أكثر من ذلك، مع احترامي لإشبيلية. بينما صرح أسطورة المنتخب الإيطالي ديل بييرو وأدلى بتصريحات نقلتها الإذاعة الإيطالية وقال: أنا كنت أتمنى فوز روما بهذه المباراة، ولكن ما فعله الحارس المغربي ياسين بونو قلب الطاولة رأسا على عقب بتصديه الإعجازي لركلتي جزاء. وهذه التصديات من أصعب التصديات التي شاهدتها طوال حياتي. فياسين بونو من أفضل حراس المرمى في العالم مع الحارس البلجيكي كورتوا. وفي النهاية، لو أنت محب لياسين بونو، اضغط لايك على هذا الفيديو ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم جديدنا.